غير ريهم 5 دقائق نورو لهم السلعة هذه اللي دخلت دروك. سمي، السلام عليكم، bonjour حبايب، كي راكم دايرين؟ هاكي علموا فاشل، طلعونا غير live. دخلت واحد style مغربي شباب بزاف، style traditionnel. هذا الدار traditionnel، صدر traditionnel، موديلات كاع top، بسم الله ما شاء الله. دخلت دروك، قلنا نوروها لخواتاتي، les modèles شابين، رواية profitez. كاين واحد الحاجة اللي تفهموها خواتاتي، السلعة تاع البديه هي السلعة الشابه. السلعة اللي تدخل على البديه، ما تقولي ليش البرد راه خاصني manches longues. السلعة كاع اللي تدخل demi-manches تاع الصيف، وديري في راسك بلي السلعة اللي تدخل على البديه هي الشابه. هي طلعوا لنا ال live، خلونا نوروها لكم، ومرحبا بكم كاع. اليوم السبت راكم repos، خفافت هنا الدعوة في هذا ال rayon. قلت ندير لخواتاتي ال live باش يشوفوا شادخل. يلا les caftans راه كاين خوتي، اللي تبغي تجي ت profiter في les caftans راه كاين. اي هاد اللقطة تاع حزام مازال ما فهمتك كي ديريها. ديريها انا، ديريها انا. طلعونا غير live خواتاتي، max de partage. روحت صاحبي كاميرامان قدرت ولا راك؟ روح activer، activer، كملها لي هذيك. خليني موديلات كاع روعه، كاع روعه ما شاء الله. كاين واحد ال style رايحة كي la robe، دخلت شابه بزاف. السلعة كاينه في قنبيطه وكاينه في شوبو كيف كيف. اللي تبغي تهود القنبيطه تروح القنبيطه، واللي تبغي تجي شوبو تجي شوبو، مرحبا بها. والسلعه غير كيف كيف. طلعونا غير live، خلينا نورو لكم. يلا activez لنا جيلي وارواحي نبلعو حتى ل7:30 8. صاي شربي قهوتك، ديري الكافي تاعك وارواحي تمتعي. موديلات شابين خفاف تاع صيف، شابين تاع كل يوم. وكاين انا يعجبني هذا style traditionnel اللي ما يموج كاع في هذه الطبعه، في هذه الطبعه، في هذه الطبعة تاع الخامسة شابه بزاف، في هذه الطبعة تاني شابه، فيها les robes عراض. كاين هذه الروبا جاي style robe شابه بزاف بال col، فيها هادي تاني بال col شابه بزاف. خوتي اللي تفهموا، كاين نتوما راكم تتبعوا، كاين واحد اخرين تاني. البلغه مازال ما جبناهاش، صبري برك دوك نجيبوها لك. اروحت نورو لهم منا، روحت منا قبل التليفون، غادي نوري لكم غير حبه حبه، mais هي فيها les couleurs. خليت هادي شابه بزاف، في هذا الصدر traditionnel بيها بال manches تليجا، سوما الارض سوما. رواي profiter وصاي، رواي profiter. سوما كيما يقولوا لك تلقاي عند بوتيك ابراهيم قل. الموديل الاول، الموديل الثاني، هادو خفاف، هادو ماشي غاليين، شكون على بالك. موديل خفاف شابين و prix تاعهم شباب. موديل الثاني دروك style واحد اخر، جاي كي الشيميز، جاي كي la robe midi. يا هذا هذيك الشابة تاع الدار تاع classe. العرض ما تهدرش، تحب ال grande taille غادي تتقلشوا هذا العام، هذا العام غادي تتقلشوا. imaginez هذه الان العرض ما تهدرش كاع، شابه بزاف. هي هذا الموديل الثالث في style traditionnel، في style هذا الصدر traditionnel، شابه بزاف، شابه بالاي صالي صالي. ديك couleur، يا couleur هذه كي دايرة، يا couleur هذه كي دايرة، كيلي على la couleur. خوك يحصيلها يحصيلها. شابة. Donné à tout le monde. باش يكون عندك الذوق c'est pas donné à tout le monde. هذا couleur كي دايرة عالميه، شابه بزاف. كاين هادو les robes ان الهندية في العريضة تاع العريضة تاع العريضة. في ال imprimé. في ال imprimé الاسعار تاعها كان لا 250 لا 260 لا 200. السعر رواحي ما غاديش تامني راسك، ما نبيعوش حنا 250 الهنديه. يا رواحي profiter على روحك. خل هذا تاني المغربي في الكراب، هذا في ال crêpe، caftan في الكراب حتى اللي ما يشربش. صحيح زيد دخلت هذه العريضة grande taille، عندك العرض قد اخويا. هذه من بعد كي يبرد الحال تاع بصح ما تلقيهاش. هذه السلعة تاع الاولى تجي شابه وعريضه و grande taille وسلعه l'importation، كتا اللي ما يشربش وكاع كتا ندي بال garantie. زيد هذا يهضر العرض قد اخويا. ارواي تاع برد الحال، عندك les manches كي عراض، robe midi عراض ما شاء الله. زيد هذا ميديا، دوك نعطيك الاسعار، دوك les prix، دوك نعطيك عراض خواتاتي. قدم سومي، قدم. هاني نقدم. لا قدم معايا. هذا تاع الكبارات اللي يموتوا عليه. ابراهيم قلتوا لي جيب ال grande taille، جيب ال grande taille، رانا جبنا لك ال grande taille. هادو كاع grande taille. هادي واعرة، هادي خليتيها لهم في الحمراء، ما عندكش القوم. كمل فوق. ما عندكش القوم. قلت لك شعكه سانغو. ما عندكش القوم، ما عندكش والو. قلت لك خوك عندها القوم، يهضر البيضاء كي دايرة. على الحمراء مشي شاب. لا لا، البيضاء عالمية. لا يدوها، كاين اللي طيح في الحمراء. mais انا ما نعرفش نغش، ما نعرفش نغشهم. شابه نوريها لهم باينة هذه، والله ما نعرف نغش. يهضروا العرض قد اخوتي. هذه تاع برد الحال classe نيشان. هذه 1000 شباب في الدار ورانا شابين. دخل دروك السلعة قهوي، ديري قهوة تاعك وارواح. هذه الهندية في ال midi والعرض ما نهضروش. قلت لك صحاب ال grande taille هذا العام غادي تتقلشوا. هذه في ال midi grande taille. زيد هذا قدم، قدم عندي، قدم عندي. طلعوا لك ال live شوية تما، طلعوا لك شوية. اي صح. هذا ثاني العرض ما تهدرش. قلت لك ال grande taille والبرد الحال هذا العام عندك climatiseur direct. قلنا climatiseur ولا كاع يقولوا climatiseur، شنو نقولوا لهم؟ فريجيدير. عندك هذا العرض قد اخر، واعرين واعرين les robes كاع شابين كاع. والاسعار، الاسعار غير واعي. دوري حوانيت كاع تاع شوبو، حانوت بحانوت، تلقي السعر اللي راني نعطي لك فيه. ردي لي السلعة يا ال noir كي دايرة، كي على ال noir بال col كي دايرة، شابه شابه. جاي style كي الشيميز بالقفله وكاع وال col تاع هي تاع دار صافي. تلبسي liquette في دارك وشابه la classe، la classe direct. زيد اروح، زيد قدام عندي. الهندية فيها الطويلة وفيها القصيرة. قلت لك اقل اسعار تحت 250. عنديش هنديه انا هذيك تاع ياضا ياضا حبيبي. يا هادي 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 واعرة، هادي هادي وريها لهم يقول لهم مسكين. روحي روحي دوري دوري حواني تاع شوبو، روحي سومي هادي شحال دير شوبو، روحي عندي تقي اقل مني. ردي العرض ما تهضريش كاع. grande taille، grande taille، بسم الله ما شاء الله. العرض هذا العام والبرد الحال. زيد يعني في الله يختي منه. يا الاندية الهندية. زيد قدم قدم صاحبي قدم، تقعد لي شرا style traditionnel. خوك كل يوم، كل يوم عندنا جديد، كل يوم بسم الله ما شاء الله، يوميا ندخلوا جديد. على بالي باللي زيد تبان يهضر هذاك شباب، هذا شباب بزاف، خفاف خفاف تاع deuxième jour تاع سهرة رمضان، ما تحليناش بالبورزان. هذا ثاني في style مغربي traditionnel، شباب بزاف في les couleurs. زيد قدام. هنا هنا غادي تتمتعوا هنا. يهضر les robes كي دايرين في ال grande taille، manches longues à boutons، col officier، شي local، سلعة التيكي خويا، سلعة l'importation، كتان ما يشربلكش، finition ما تهضريش. هذا العرض رواية تمتعي بالعرض تاعها، موديل الاول. خليت لك فيه زوج. يا قدا عرض خويا، العرض ما تهضرش كاع. قلت لك موديل ثاني. شي نبغيكم كاع تجو هنايا، ما تقوليش هذه demi-manche مازال وقتها. رواية شري parce que هاد السلعة اللي تدخل دروك هي الشابة كاع، من بعد ما تجي تلحقي عليها. يهضر ال rose كي شافو les couleurs تاعها عالميين. يهضر هادي اي اي واعرة واعرة. العرض العرض خواتاتي ناكد لكم grande taille وبارده. زيد قدام قدام كاميرا. يهضر هذا ال orange كي داير. راني جاي راني جاي، راني نشوف فيكم، راني نشوف. دوك نكمل live ونجي عندكم. يهضر يهضر اخويا. هي دوري دوري حواني دوري، روحي دوري وارن تلقي واحد يجيب لك كاع les modèles الله يبارك في حانوت واحد. تلقيهاش هاد اللقطة، تلقيها غير عند خوك ابراهيم. يهضر ال indien في القصيرة في ال grande taille. دابا بزاف. دوك نعطيك السعر، عطيني غير شوية دوك نعطيك السعر كاع تا. يهضر هاد العرض ثاني قدام. les robes خفاف climatisées. شابين بزاف. العرض ما تهدرش، والسومه غير روح روح، سومه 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 ما تهدريش كاع. صحاب الجملة مرحبا بكم تاني، اللي تبغي تخدم على روحها مرحبا وباقل الاسعار. صاي خوتي عقلوا غايش، راني نقول لكم باللي grande taille تاع grande taille وباقل الاسعار. مرحبا بكم كاع خواتاتي. اليوم انا قاعدين حالين حتى 7:30 8، اللي تبغي تتقهوى وتجي تتمتع انا نزيدو نعلقو في الجديد. ام عيبان باذن الله اختي، باذن الرحمن ان شاء الله. السلام عليكم، تهلاو في روحكم.